أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen. قبل ما نبداو نصليو على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم راح نحضر معكم اللوبيا أعزائي المشاهدين، اللوبيا البيضاء. هاي لك راني شمختها البارح في الليل، ليل كامل نرطبوها الليل كامل، واليوم راني نحيتها درتها في الكسكاس، نحيت لها الماء غسلتها. ونروحوا المقادير. عندنا بصله كبيرة راني كرفشتها رابيتها، عندي حبه طوماطيش، عندي 5 فصوص تاع الثوم راني رابيت كلش، نديرهم في طنجره. هذا نديرهم باش يتقلاو، نديرو بلا لحم، نديرو لوبيا نديروه بلا لحم. اللي يحب يدير لحم يدير لحم، ولا يحب يدير له، كل واحد واش يحب يدير له. نزيد 5 مغارف تاع الزيت مع البصل هذا وطوماطيش والثوم، هكذا 5 مغارف تاع الزيت. على حسب الثوم كيما حبيتو ديروا 5، تحبوا ديروا 4، كل واحد على حسب ليدام تاعو، ما يحبش ليدام بزاف. عندي هنايا les épices، عندي كركم، عندي نص مغرفه تاع الملح، مغرفه كبيرة، عندي راس الحانوت، عندي كيري هذا حر، عندي كمون، فلفل ابيض، فلفل احمر. هذو كاع نديرهم على خطره مع في الاول هكذا، نديرهم كاع هكذا. نديرو يتقلى اعزائي المشاهدين قص ربع ساعة، نخليه يتقلى. ولك الاخر تاعنا بعد ما تقلى اعزائي المشاهدين البصل تاعنا والطوماطيش والثوم، نزيد مغرفه تاع طوماطيش مصبره باش تمد لنا اللون وتبدل البنه. نزيد 2 وراق تاع الرند، ودوك نجيب نديرو الماء. وكي نديرو الماء نفرغ لوبيا مباشرة طيب مع انا اللوبيا ما نغليهاش، نديرها طيب مباشرة مع هادو الجو. درت الماء اعزائي المشاهدين، درت على خطره الماء باش ما نزيدش الماء من بعد. درت لتر ونص. ندير اللوبيا تاعنا كذا. كما على بالكم اليوم طحت بروري هنا في الجي على الحال بارد، ملي هكذا حاجة سخونة. دوك نغطيها ونخليها طيب. نقولك اعزائي المشاهدين اللوبيا تاعنا راهي طابت، هي ذابت. دوك نزيدو لها مغرفه تاع زيت الزيتون، نخليها يطيب 10 دقائق. شوية زيت الزيتون، مغرفه. هاو اللوبيا تاعنا وجد اعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، بناتي وولادي، لازم تجربوا هاد اللوبيا هذه تاع الشتاء. او جاب بنين هايل، الريحة تاعو راهي تضرب للمخ. هذوك نوريكم طايب، هاو ذايب، شوف هكذا ذايب. حرشويه، درت له شوية الحرشويه. لازم تجربوا هاد الطبق تاعنا، ولازم تبارطاجيو الفيديو وشاركوا في قناتي. يعني رافقت مع شوية خبزات هادو تاع، درت لهم بالكابويه، درتو شوية فرينه وشوية هذا درتو déjà في la chaîne، تقدروا تشوفوه. وعطونا رايكم وشاركوا في قناتي وبارطاجيو الفيديو، وان شاء الله يعجبكم تجربوه، وفرصه تجي ان شاء الله. بقاو على خير.